هلا والله بالشباب، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت وياكم فيديو جديد. اليوم الفيديو طريقة شحن بيس موبايل عن طريق الرصيد، يعني عن طريق زين العراق. طبعا الطريقة كلش سهلة وبسيطة، يعني خلال دقيقة واحدة بس. قبل لا نبدأ بالفيديو لا تنسون لايك والاشتراك بالقناة. ندخل على المتجر شباب، وهاي ال coins قدامكم، هاي اسعار ال coins بالدينار العراقي. يعني هاي مثلا 550 coins ب7000 دينار عراقي، يعني ب7 دولار، 7 دولار شباب. تمام، ندخل عليها، نحولها لزين العراق، تطلع لكم خيارات، نضغط عليها، تطلع لكم عن طريق بطاقة او فاتورة. احنا نخليها زين العراق، بس يكون عندك رصيد موبايلك. نعطي نقر للشراء. جيد، تنطي النقر على الشراء وتنتظر اقل الدقيقة. اذا كان عندك رصيد راح تحصل على coins، بينما انا ما مخلي رصيد فما اخذت coins، لان انا ما اريد اشحن. وهاي الطريقة كلش سهلة وبسيطة، والما تنجح وياه بس يكتب لي بالتعليقات وانا راح اعلمه، خاف يحتاج اضافة الايميل او شي، انا هم راح وياكم اكون بالتعليقات، وشكرا لكم.